اللهم إن كنت أفعل ذنبا يمنع فرحتي واستجابة دعائي فاغفره لي يا الله. يا رب طهرني من كل الذنوب وغير حالي لحال تحبني به يا رب. اللهم قدرتك أقوى من ضعف حيلتي ورحمتك أوسع من قلقي. مد لي بالنور طريقي وقوي قلبي. اللهم وكلتك أمري فأنت نعم المولى ونعم الوكيل يا الله.